جيت اليوم نعاود لكم كيفاش تحولت من بنت دارهم في دوار صغير لوحدة من أكبر بنات الليل المعروفات، وهذا الشيء كامل بسبب عمي وجداتي. أنا سميتي فاطمة بنت تافراوت. اليوم جيت نعاود لكم قصتي باش تكون عبرة لكاع البنات. أنا يتيمة الأم ديالي توفات وأنا باقي صغيرة، خلاتني في عمري 7 سنين. الوالد ديالي تزوج ومشى يعيش مع مراته في الدار البيضاء، وبقيت أنا عايشة مع جداتي وعمامي كلنا في دار وحدة. عمامي كانوا مزوجين وأنا كنت عايشة معاهم. فاش بديت كنكبر بداو المناطق الأنثوية ديالي كيبانوا، ومع أنا غليظة بحال أمي الله يرحمها بديت كنبان كتر من عيالات عمامي، وهنا بدات الغيرة والمشاكل معاهم. ما عمرهم خلاوني نلبس اللي بغيت بحجة حشومة يشوفوني عمامي في داك اللبس، واخا أنا عمامي كنت كنعتبرهم بحال الوالد ديالي. وهذا الشيء كامل أنا يلاه في عمري 15 سنة. واحد من هادوك عمامي